اول حاجه الخوت شكرا بزاف بزاف على التعاليق اللي زويونين بحالكم، وما تنساوش توصلوا هذا الفيديو ل 100 لايك. يس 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 يس. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، معكم اخوكم في الله عبد من عباد الله. اليوم ان شاء الله الخوت في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نعطيو فتره راحه للفريخات ديالنا بالنسبه للطيور الباجي. اول حاجه نحيد المشربيات ونحيد كاع داكشي اللي خصو يتغسل وخصو يتنقى، وبالخصوص خصني نحيد العش هو اللي ضروري الخوت، خصك تحيدو. نحيد العش وغادي ندير في بلاصتو شي اسلاك ولا شي حاجه. انا عندي واحد القفص قديم، عندي واحد الفاس ما عندي ما ندير به، غادي نلصقو تما لان ديك اللعيبه اللي كتكون تما ما توضرات ليا، فلذلك غادي نستعمل عير واحد الفاس ديال واحد القفص قديم نستعملو نعدي به مزيان. وغادي تزادني ايضا وكاله ثالثه، يعني هذه بالنسبه للناس اللي بغات تزيد وكالات اكثر من 2 وكالات، اكثر من 3 وكالات، دير هاد الطريقه اللي غادي ندير انا في هذا الفيديو. هانتوما كما كتشوفوا الخوت نحيدو دابا دوك العش. والعش الخوت من تحيدو ديروا في كبوا عليه يا اما شويه ديال الماء سخون اولا ديروا عليه الدواء ديال الفاش. ها هو حيدتو الخوت، اما دير ليه الدواء ديال الفاش اولا دير ليه. ها هي هذه اللي قلت لكم الخوت، هذه ديال واحد القفص قديم. غادي نعبر على القياس اللي غادي يجي، القياس اللي خاصني، وغادي نقطع على حسب القياس اللي خاصني ديك البلاصه اللي كان فيها العش. تقريبا انا جاتني قد ديك اللعيبه ديال الوكاله قدها، يعني جاتني مزيانه مخيه. يعني هذه كفكره الناس اللي بغات تزيد وكالات اضافيه، هذه كفكره حتى هي ليكم. هانتوما الخوت دابا نحبسوا الفريخات باش ما يخرجوش ليا، وغادي نقطع داك العبار اللي عبرت غنقطعو. نخليكم مع الفيديو ديال التقطاع، ما تزقلوا حتى لقطه، فيديو زويون ومهم. خليكم. هيا الخوت كيما شفتوا دابا قطعتها وقاديتها ولصقتها بواسطه الاسلاك باش يكون داكشي ثابت، وماشي غدا ولا بعدو تقدر طيح ليا هذيك ويهربوا ليا الفراخ. لا خصني داكشي يكون ثابت ومزيان. ها هي كيما شفتوا الخوت جات مزيانه، هي وكاله اضافيه ومخيره. هذه فكره زوينه للدراري اللي بغاو يديروا بحال هاد الفكره. كيما شفتوا الخوت فكره زوينه وعطات واحد الجماليه للقفز، يعني واخا الحجم ديالو متواضع من حجم متوسط، زادت واحد المنظر اخر. ها هي كيما شفتوا الخوت زادت واحد المنظر اخر. دابا الخوت نحيد لها دوك الاخشاء
دوك العواد اللي كانوا كيوقفوا عليهم، لان يقدر يكون فيهم شي فاش، فلذلك خصني نحيدهم. وبالمناسبه الخوت كنشكركم بزاف بزاف على 1700 متابع، 1700 مشترك، 1700 شخص كيتابعني، 1700. ما قديش الفرحه اللي ما تصوراش الخوت. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. وان شاء الله ان شاء الله نوصلوا ل 2000 مشترك، وواحد تكون واحد الفرحه كبيره بزاف. ما عليك غير تبارطاجي مع الاصدقاء ديالك باش نزيدوا مازال قدام، وعائله المولوعين تكبر. والله ما قادني فرحه الخوت. المهم نحيد دوك الاعواد لان يقدر يكون فيهم شي فاش ولا شي حاجه، نحيدهم ونلوحهم وندير شي مجتمعات بلاستيكيه من الاحسن ليا. ونحيد داكشي اللي كان عند الفراخ. نحيد هذيك الفيتامين، هذوك الكالسيومات اللي كنت حاط ليهم. ها نتوما الخوت. نحيد ديك الطاسات اللي كندير لهم في الماكلات. نحيد داك البيض اللي كان فاسد ولا حول الفريخات. نحيد كاع داكشي. ها هو يعني هذا مابقاش خدام صافي نحيدو الخوت. ما عندي ما ندير به، اولا تقدر تحتفظ به نتايا يعني على حسابك انت. ونحيدو لان هاد الفرخه كانت مفرخه ليا، ف كيما شفتوا البزق ديالها يعني تراكم بزاف فلذلك كون واحد الحجم، كون واحد بحال الجبل صغيور. المهم هيا غسلت حتى ديك اللاطه ديال الفريخات، غسلتها مزيان. هانتوما نسوس مزيان باش الا كانت شي حاجه، الا كان هذاك البزاق وداكشي تحيد حاشاكم. مشى الخوت نقي داكشي مزيان صافي. دابا عاطيهم فتره طراحه، نقي لك داكشي مزيان وتهلا في الفريخات بالشمس وداك اللعيبات بحال ما هكا الخوت. هانتوما كيما شفتوا هادي هي ديك المجرافه اللي كنقي بها. هي ديال الخوت ساهله في التنقيه وكلشي راه مزيانه ومخيره. هي باش كنقي كاع انا، هي باش كنقي الخوت كتنقي بها اللاطات، كتنقي بها كاع داكشي ديال الفريخات مخيره. هادي الخوت هادي هي ديال ديك الصباغه بالنسبه للناس اللي بغاو يعرفوا ديالاش. هذيك كيستعملوها بعض المرات الصباغه، ولا بعض المرات دوك الناس اللي كيطيبوا بحال ما هذيك. انت غيخد غير ديك العيانه لانك باغي ديرها الفراخ، ما تاخذش هذيك اينوكس دوريجين. هاي كيما شفتوا الخوت نحيد بها داك بزق حاجاكم. هاي كيما شفتوا. دابا نركب ليها اللاطه ونمشي نغير الخوت الماء. ضروري الماء غيرو، وغسل ديك الوكاله مزيان لان داك الماء اللي كيبقى فيها كيدير بحال شويه الخز. يعني داك الماء ملي كيبقى يتراكم فيها كيدير بحال شويه الخز. وهاي وكاله جبتها الخوت، جبت واحد الوكاله وغادي نديرها في ديك البلاصه اللي قلت لكم عليها اللي صايبتها. يعني عطات واحد المنظر زويون وعطات واحد الاتساع ديال الاتساع. ولا كانوا عندك فراخ كتير بحال اللي عندك الوليدات تقدر دير لهم هاد الوكاله ثالثه ومزيانه مخيره. يعني اللي عندك بحال هاد القفز والفراخ ولدولك ودرتيهم بحال هاد القفز مزيانه مخير. دابا ندير لهم مجتمعات الخوت. هما درت لهم دابا ديال البلاستيك. هذوك ديال الخشب حيدتهم لان يقدر يكون فيهم شي فاش، فلذلك حيدتهم. نبعدوا دائما على المشاكل، حيدتهم صافي نلوحهم ما عندي ما ندير بهم. وندير هاد المجتمعات البلاستيكيه. ها هو هذا درتو قريب للمأكليه، والاخر غادي نديرو من الجهه الاخرى بحال ما هكا الخوت. نديرو من الجهه الاخرى. يعني اش درتو هذاك حدا الوكاله باش الفراخ لان الفراخ ما معتادينش على هاد الوكاله الثالثه، فدرتها قريبه لهم باش يعرفوها وتكون سهله لهم باش يوصلوا ليها. ها هي الخوت. دابا الماء راه مشي. دابا الماء راه مشيت غسلته مزيان. هذيك المشربيه غسلتها مزيان وعاودت عمرتها بالماء عاد باش غادي نعطيها للفريخات. ها هي الخوت غسلتها وعمرتها ونعطيها للفريخات. ها هي يعني هاكا مزيان. ها هو ديكور زويون ومنها استفاده ومنها بزاف الحوايج. وريتكم الخوت في هذا الفيديو كيفاش درت حتى عطيت الفراخ فتره راحه، وريتكم كيفاش قديت لهم القفاز وداك الشيء وبعض الافكار وبعض النصائح. وكنتمنى الخوت يعجبكم الفيديو، تابعوه حتى الاخر راه فيه شي لعيبات زويونين. دابا اول حاجه خصني نديرها هي نخرج الفريخات للشمس وندوش لهم باش الا كانوا فيهم شي حشرات ولا شي حاجه تحيد، لان هاد الفراخ شحال هادي ما خرجوا للشمس، فضروري الشمس ومفيده للفريخات.
هما هادو الفريخات الخوت. دابا تدواش، دابا نعطيهم تدواش صافي. دابا فاتو طراحه ان شاء الله تا هما نبيعوهم باذن الله. هانتوما اللي بغا شي فرخ مرحبا بكم الخوت. هانتوما صافي. دابا وقت زدنا ليه وكاله اخرى ثالثه. هانتوما المجتمعات المشربيه غسلتها مزيان. هاد الارضيه ديال القفص غسلتها مزيان. اللهم بارك وزد عليك ونجيهم من المهالك. ايوا الخوت وصلتوا حتى لهاد البلاصه وما تنسوناش بالضغط على زر اللايك وتشاركوا عندنا في القناه باش نزيدوا ان شاء الله للامام ونوصلوا ل 2000 مشترك. تكبر العائله ديالتنا، عائله المولوعين. علاش لا ما نكبروهاش؟ فهادشي كيبقى عليكم. هانتوما هي الفريخه دابا دوشنا عليها. شو اللهم بارك. الله يسر الامور لاي واحد. وضروري في كل فيديو كنجيبكم الشارجم ديالي كنوريكم النباتات ديالي اش بان لكم فيهم. هانتوما شوفوا النباتات اللي خضوريه داكشي نضق. المهم الله يسر لكم الامور. تهلاو لي في راسكم و بيس لكم الخوت.